السلام عليكم ورحمة الله. النهاردة هنعمل مع بعض كيكة. يعني أنا جمعت لكم فيها أحلى نوعين كيك أنا مفضلين بالنسبة لي، كيكة الموز وكيكة القهوة. جمعتها لكم في كيكة واحدة في منتهى الجمال، حلوة قوي قوي، ناكلها في الوقت الخريفي اللي احنا فيه. نشوف الكيكة بقى بتاعتنا عبارة عن ايه. عبارة عن دقيق وزيت، فانيليا، بيض، وموزة كبيرة تكون مستوية، وبيكنج باودر مع عشرة ملح، وقهوة سريعة الذوبان، زبادي، عين جمل، وشوكليت وسكر. بننخل كل المكونات الجافة اللي هي الدقيق والملح والبيكنج باودر. هنيجي نضرب المواد السائلة اللي هو البيض والفانيليا والسكر، نضربهم كويس شوية كده لغاية ما يتغير اللون بتاعه. بعد كده اضيف الزيت واضيف الزبادي واقلبهم برضو. يعني انا مش محتاجه اصلا مضرب ولا عجين ولا اي حاجه بالمضرب اليدوي. انا خلصت كده المواد السايله. هجيب بقى الموزه بتاعتي، ههرسها كويس، وبعد كده اضربها مع خليط البيض. بعد كده هحط قهوة سادة الذوبان. هي مش قهوة كتير يا جماعة، فالطعم بتاعها أنا حاطة فيه كمية صغيرة، فمش طعم طاغي قوي على الموز، في نكهة بسيطة جدا. هحط المكونات الجافة وابدأ بقى كده، يعني على مرتين ولا حاجة، واخلط بالمضرب، بس مش كتير ومش بسرعة. اتأكد بالسباتولا كويس ان كل مكونات او كل الدقيق اختفى. في الاخر خالص كده اضيف معلقتين ميه سخنه جدا. ماشي يا جماعه، انا حطيت عين جمل في خليط الكيك. بس انا عندي الموبايل فاصل، كنت بحسبه بيسجل. بعد كده في عندي الشوكليت دارك. يعني عندك اختيار، اما تحطوا كله تشوكليت دارك كل الكميه، او كل الكميه عين جمل، او نص ونص زي ما انا عملت. وطبعا كل المقادير هكتبها لكم تحت في صندوق الوصف. هجيب القالب بتاعي واحط خليط الكيك، وهخبزه على 180 درجة لمدة من 40 ل 45 حسب الفرن بتاعك. هنعمل الجليز بتاعنا عبارة عن سكر بودر وقهوة اسبريسو. لو ما عندكش قهوة اسبريسو، حطي سكر مع معلقة قهوة ساعة ذوبان ومية سخنة. هكتب لك برضو المقادير تحت في صندوق الوصف. أنا حطيت إضافة كده من عندي معلقة كبيرة جبنة كريمي، خففت الحلاوة شوية وادت طعم أحلى. لو هتعملي جليز عادي اعمليه بالسكر، وزي ما قلت لك بالقهوة. بعد كده انا طلعت الكيكه، لازم اسيبها تبرد وتهدى كده وتبقى دافيه، احط لها الجليز بتاعنا واقدمه. بس كده الوصفه خلصت يا جماعه. وصفه جميله في الوقت اللي احنا فيه، هي خريفي شتويه في منتهى الجمال، وتديكي طاقه وحلوه جدا. كل الوصفه، ولو عجبتك ما تنسيش تشجعيني باللايك وسبسكرايب وفعل الجرس على الكل عشان يوصلك جديد. واقول لكم يا الشفا، سلام عليكم.